مرحبا فيكم في القناة ديالي. الاسم ديالي هو مريم اللي كيشاهدني لأول مرة. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفة ديال براونيز كوكيز اللي هما خليط ما بين جوج ديال الوصفات، الوصفة ديال الكوكيز والوصفة ديال براونيز. كتحصلوا على القوام ديال براونيز من الداخل وديك الكريسبينس، هذاك القرمشة ديال الكوكيز من الطبقة الفوق اللي كتغطي لينا الكوكيز. هانتوما كما كتشوفوا القوام ديالو كيفاش عامل. انا اكيده انكم لا تبعتوا الخطوات ديال اليوم غتحصلوا على نفس القوام ونفس النتيجه. اول شيء غنحتاجو هو 60 غرام من الزبده، وغنحتاجو 240 غرام من الشوكولاته السوداء. ممكن تختاروا اللي كتحتوي على نسبه كاكاو 52% و 72%. هذا كرجع لكم، كرجع لنتوما كيفاش كتبغيو المذاق ديال البراونيز ديالكم. حيت الا كانت نسبه الكاكاو مرتفعه في الشوكولاته اللي كتستخدموها غيكون المذاق قريب للمروره وغني بالنكهه ديال الشوكولاته، على اننا نستخدموا شوكولاته اللي نسبه الكاكاو فيها 52%. انا غنستخدم لوح ديال التقطيع، وغناخذ سكين وغنحاول ما امكن انني نقطعهم عشوائيا باش كنساعد على انه مني نقوم بالاذابه ديالهم مع الزبده دغيا ما تستغرقش ليا الوقت بزاف. ممكن العديد من الاشخاص يتفاداو المرور بهذه المرحله ويستخدموا غير الميكروويف باش يذوبوا فيه الزبده ويذوبوا فيه الشوكولاته. غير ننتبهوا للدرجه ديال الحراره اللي كتريغليو على الميكروويف ديالكم، وانتبهوا للوقت اللي نتوما كتخليو فيه الشوكولاته والزبده تذوب فيه، اللي غالبا ما خاصهاش تتجاوز واحد 30 ثانيه، حيت ممكن انكم تحرقوا الشوكولاته ولا تحرقوا الزبده اذا استخدمتوها في الميكروويف بمقاييس ضبط اللي تكون غلطه. هنايا غناخذ اناء اللي هو من ستينلس ستيل ديال اينوكس. هو اللي غيعاونني انني نحافظ على الحراره ديال الماء ساخنه باش نقوم بالاذابه ديال الشوكولاته والزبده في حمام مريم. ممكن تستخدموا اناء زجاجي، ولكن الوقت اللي غيطلب منكم الاذابه ديالو في حمام مريم غيكون اطول من اننا نستخدموا اناء اللي هو من ستينلس ستيل ولا اينوكس. هنا غناخذ الثانيه لوح ديال التقطيع ونقوم التقطيع القرقاع. هنا ممكن تستخدموا القرقاع، ممكن تستخدموا البيكان اللي هو هو شبيه القرقاع، غير الشكل ديالو والشكل ديالو واللون ديالو مختلف عليه، ولكن تقريبا عندهم نفس المذاق. غير البيكان كيبقى الثمن ديالو اغلى على الثمن ديال القرقاع. غنقوم بالتقطيع ديالهم القطع اللي هي متوسطه الحجم، ما صغيرش بزاف وما كبيرش بزاف. ممكن نقطعهم القطع اللي هي كبيره اللي انا باغا نحصل عليه، حيت الحجم هنا يمكن يختلف. كاينه واحد المخبزه مشهوره في نيويورك سميتها لوفان بيكري، الحجم ديال الكوكيز ديالهم تقريبا كيكون فيه 120 غرام من العجينه ديال الكوكيز اللي كيعطينا حجم اللي هو كبير. انا هنا قطعتهم حيت غنحتاج غنصايب كوكيز بحجم اللي هو متوسط، ما كبارش وما صغارش. غناخذ واحد الاناء زجاجي، غنقوم بكسر بيضتين، غنقوم بإضافة ربع ملعقة شاي من الملح وملعقة شاي من مستحضر الفانيليا. تأكدوا أن البيض يكون بحرارة الغرفة أو حرارة المطبخ باش يعاوننا على إذابة السكر البني اللي غنقوموا بالإضافة ديالو من بعد. هنا غنحتاج 100 غرام من السكر البني الداكن. ممكن تستخدموا السكر البني فاتح أشقر ولا تستخدموا السكر ابيض حبيبات، ولكن القوام ديال الكوكيز ديالكم غيكون مختلف وحتى الشكل ديالو غيكون مختلف. ربما في حلقات مقبله ممكن نتكلموا على الاختلاف ديال المكونات الى قمنا بالتغيير ديال المقدار ديالها ولا التغيير ديال النوعيه ديالها، ممكن نحصلوا على نتائج اللي هي مختلفه. هنا كما كتشوفوا حاولت ما امكن انني نذوب هذيك الحبيبات السكر ديالهم حتى كيولي الخليط ديالي فاتح اللون. هنا الشوكولات والزبده ما حاولتش انني نذوبهم حتى نحصل على قوام اللي هو سائل بزاف، باش من بعد يساعد الخليط ديالي في انه دغيا وصل ديك الدرجه ديال الحراره المناسبه باش انايا نقوم بالتشكيل ديالو في الاناء ديال الطهي اللي غيدخل ليا للفرن. غنزولها من الاناء ديال حمام مريم.
غادي نقوم بإضافة خليط الزبدة والشوكولاتة على الخليط ديال البيض ديالي وديال السكر البني ومستخلص الفانيليا والملح. هادو هما المكونات اللي شكلت بها الخليط الأولي. نحاول انني جميع الشوكولاته اللي عندي في الاناء نستخدمها، ما نخليش شي حاجه تبقى ليا في الاناء من الاحسن. غنقوم بخلط الخليط حتى الشوكولاته تمزج ليا، وغنقوم باضافه 80 غرام دقيق متعدد الاستخدامات. ناخذ مصفات ونحاول انني نغربلو، ومعاه يكون نصف ملعقه شاي من خميره الحلويات. بزاف ديال الوصفات كاينين اللي ما كيقولش لك انك تستخدم الخميره ديال الحلويات، ولكن غتحصلوا على نتيجه احسن الا استخدمتوا نصف ملعقه شاي من خميره الحلويات. كنقوم بمزج المكونات ديالي. غنوقف منين نوصل انني ما نشوفش المكونات جافه في القعر ديال الاناء ديالي. اخر مكونات غنقوم بالاضافه ديالهم على الخليط هو 60 غرام من رقائق الشوكولاته اللي كنستخدموها في الكوكيز، اللي النسبه ديال الكاكاو فيها هي 52%. وغنقوم باضافه القرقاع اللي قطعته مسبقا. هنا ما نحاولش انني نكثر في الخلط، غنوقف مني نشوف الخلط ديال المكونات ديالي، مني نشوف بان جميع المكونات اللي هي الشوكولاته اللي ضفتها الرقائق ديالها والقرقاع انهم بشكل متساوي كاينين في العجين كامل. عند الانتهاء من خلط المكونات ديالنا غناخذوا الاناء نغطيه بمنشفه او بلاستيك غذائي باش درجه الحراره ديال الخليط تنزل لينا وتعاوننا في اننا نسكوبيوهم في الاناء ديال الطهي من بعد. هنا غناخذ سكوب ديال الايس كريم اللي القطر ديالو هو 3 سنتيم، ممكن تخدموا بلا القطر ديالو 5 سنتيم على حسب نتومايا السايز المقاس ديال الكوكيز اللي بغيتو تحصلوا عليه في النتيجه النهائيه. ممكن تستخدموا لي طابي سيليكون في صينيه الطهي، ممكن تستخدموا ورق الطهي. النتيجه تقريبا كتكون مختلفه ولكن القوام كيكون نفسه. نحاول ما امكن انني نخلي المكان فارغ بواحد المقدار ديال 10 سنتيم ما بين كل سكوب وسكوب، حيت ملي غندخلوا الفران هو كيسيح تقريبا حيت كيحتوي على نسبه شوكولاته كبيره. داكشي ما نبغيوش اننا نحصلوا في النهايه على كوكيز اللي هما ملاصقين مع بعضياتهم. هنا ممكن حتى نشكلهم، ناخذ اليد ديالي ندير واحد شويه ديال الماء فيها ونصحح الشكل ديالهم باش تقريبا نحصل على نفس الشكل كامل. غنقوم بتسخين الفرن ديالي مسبقا مده 15 دقيقه، وغندخلهم يطيبوا ل 10 دقائق حتى 11 دقيقه. انا هنا طيبتهم لمده 12 دقيقه على درجه حراره مئويه 180 رف وسط. هنا من يخرجوا ليا من الفرن كنديرهم فوق لوح ديال التبريد لواحد المده تقريبا ديال 20 دقيقه حتى 30 دقيقه. انا هنا اذا كيبقى لكم اختياري قمت بالتزيين ديالهم. خديت القليل من الشوكولاته الدائبه وضعتها على الوجه ديالو باش نثبت واحد رقائق ديال الشوكولاته البيضاء اللي زينتهم بالحبر قابل للاكل، بحال صيبت اعين اللي العينين ديالها ما متساويينش في المنظر، اللي كتعطي واحد المنظر اللي هو مضحك واللي هو جميل في نفس الوقت. نخرجوا من داكشي المألوف طريقه تقديم الكوكيز اللي هي مألوفه. كيعجبوا الوليدات الصغار، ممكن يكون هو المرافق للفطور ديالهم وممكن يديو معاهم المدرسه، علاش لا. ممكن يرافقوا كأس ديال القهوه بالنسبه للكبار. غير تأكدوا بأنكم إلا بغيتوا تزينوهم برقائق الشوكولاتة البيضاء أنهم يكونوا بردوا تماما قبل ما تقوموا بهذه العملية، وإلا هذاك رقائق الشوكولاتة البيضاء غتذوب ليكم وغيكون المنظر ما جميلش اللي غنحصلوا عليه. نتمنى أن اليوم الوصفة تكون نالت الإعجاب ديالكم. اللي كيشوف الفيديو عجبو لأول مرة يقوم بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. كنتسناكم عما قريب في فيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.